انا مش مصدق نفسي يا كمال، هغني وكمان في الاذاعه. لا صدق، يلا يلا يلا. عبد الحليم انا عاوزك تغني وتبدع وتثبت للجميع انك موهوب. مش عارف لولا تشجيعك ليا كنت هعمل ايه. ربنا معاك. اتفضل يا استاذ بدر، لو عجبتني الاغنيه وخلصت قبل الاستاذ عبد الغني ما يجي ان شاء الله تبقى غنوتك. اتفضل سمعني. متشكرين يا استاذ، متشكر. مين بقى الصيط اللي بيغني بدالي ده يا استاذ حافظ؟ لا ده عازب بيعمل بروفة على ما انت تيجي يا استاذ عبد الغني. اديني جيت يا استاذ حافظ. اتفضل يا استاذ عشان نسجل.